السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام، لقاء متجدد مع حضراتكم دائما. والنهارده هنتكلم عن قصة صياد، ونشوف الصياد دوت كان بيعمل إيه ونعرف إيه الفايدة من الموضوع. صيادنا النهارده كان بيصحى كل يوم الصبح قبل أذان الفجر ولسه الدنيا ضلمة، يصلي الفجر وبعدين يتحرك على المكان اللي بيصطاد فيه، يبتدي يوزع عدته ويوزع الحاجات اللي هيتعامل فيها. وبعد ما الشمس تطلع يبتدي يطلع في النور ويصطاد السمك ويرجع بيه لبيته وهكذا. صيادنا المرة دي راح للمكان اللي هيصطاد فيه، فوهو ماشي ولسه بيحضر عدته بيحضر حاجته رجله خبطت في كيس. طبعا الدنيا ضلمه جدا ومش شايف حاجه، فلقى كيس بيشوف الكيس كده، طبعا مش شايف حاجه، فحس ان في حجاره او كده، فقال لك ده واحد كان بيجمع حجاره وبيرميها في الميه، يلا اخد الكيس ده وابقى ايه العب بيه. جهز حاجته وجهز كل معداته، وبعدين افتكر الكيس ده فقعد يطلع اللي فيه ويحدفه في الميه. وطبعا حاجه بتكسر حده الملل، واللي هو قاعد فيه يمسك الحجاره ويرميها في الميه وهكذا. وفجاه زهق فبطل، اتبقى حجر واحد في الكيس بتاعه. الشمس طلعت، بص لقى الكيس فطلع اخر حجر ويحدفه، بص لقى الحجر ده عباره عن الماظ ماس. هو من الصبح معاه كنز من الألماس، كنز من الألماظ، وبيرميه في المية للا سبب. الراجل ده زي ناس كتير مننا، في حياتهم ألماظ وفي حياتهم ماس وفي حياتهم أحجار كريمة بيرموها بمنتهى البساطة. في صاحب ليك انت مش قادر تعرف قيمته وبتعامله وحش. في انسان بيحبك جدا وعنده استعداد يضحي بحياته عشانك وانت بتعامله وحش. في زوجة بتفني حياتها عشانك وانت بتعاملها وحش. في اب بيضيع سنين عمره عشانك وانت مش قادر تديله حقه. في جار بيحب لك الخير وانت بتعامله وحش. في صاحب في الشغل ممكن يكون بيتمنى لك الخير وبيتمنى لك كل سعادة وانت بتعامله وحش وبترميه في البحر للا سبب. الحياة مليانة حاجات حلوة قدامنا، يا ريت ناخد بالنا قبل ما نرميها. يا ريت نراعي ان احنا ندقق في الحاجة قبل ما نتعامل معاها. في فرص كويسة كتير جات لنا لكن احنا اتخلصنا منها بدون ما نعرف قيمتها. في مواقف كتيرة اتحطينا فيها كان ممكن نطلع منها بفوائد كتيرة لديننا ودنيايا، وللأسف اتعاملنا معاها غلط. اوعى الزمن او اوعى ربنا سبحانه وتعالى يبعت لك كيس مليان ألماظ مليان مسات وأحجار كريمة وانت ببساطة ترميه في البحر. ساعتها مش هتلوم إلا نفسك. أتمنى تكون الرسالة وصلت. أترككم في رعاية الله وأمنه. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إيه ده؟ لسه ما اشتركتوش؟ جماعة اشتركوا في القناة، اشتركوا وإن شاء الله هتلاقوا كل مفيد وهتلاقوا كل حاجة تعجبكم إن شاء الله. أوعدكم مش هتندموا. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.